السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايب قلبي؟ شلونكم؟ شنو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. رمضان كريم علينا وعليكم، وعذرونا على تأخير، ما نزلنا فيديو انقطاع اسبوع. يعني مثل ما شايفين بنيت هذا من القفاصة، هذا واحد وهذا واحد، فصعدت الدجاج فوق السطيح، بنيت لهم. اطلع وخر لهناك ولك، روح لهناك، لا تتعارك. ف صعدت الدجاج فوق السطيح، نقلت الدجاج لفوق. شوفوا انا اصعد منه هذا الدرج، انا دائما اصعد بها من اكشفه اصعد لفوق، ف خليت الدجاج كله فوق السطح، خليت هذا للكويتيات وهذا لأمهات ترقيبه. ها بعد شنو عندنا؟ الدجاجة هاي اشتريتها رصاصية، شوفوا حلاتها الدجاجة هاي رصاصية. اشتريت 4 دجاجات، هاي وحدة، هاي وحدة رصاصية، وهذين اثنين حلوات. هاي وحدة وهاي الثانية. أنا خليتني ويا الكويتي تجذبن عرب، لأني عربيات ثلاثتهن. أنا كنت حابسهن بهذا القفص صار لي أيام. يبيضن هن بس قاطعات هسه، يعني على وجه بياض إن شاء الله. كنت حابسهن بهذا القفص 4، وهسه طلعتهن، هي هاي وهاي 2، هاي 1، 2، 3، والرابعة هاي، الرابعة هنا هاي تريد تكريك. شوفوها هاي مطوقة بس هسه تبيض وتريد تكرك على وجه كرك، يعني إلى كركت إن شاء الله نكركها. هاي الرابعة، يعني ذني 4 دجاجات اشتريتهن بعد. وهذين الدجاجات الهراتيات همين اشتريتهن، شوفوهن، هاي وحدة وهاي وحدة، هم جايب أيضا، أريد أجيب لهن ديج هراتي. هاي وحدة وهاي وحدة، اثنين جايب أيضا، أريد أجيب لهن هراتي. يعني ذني 2 وذني الدجاجات العرب 4، 6 اشتريت يعني. 4 دجاجات اشتريتهن. وهات تشوفون احنا بالسطح ذني حمامات اخوي، شوفوا ذني فوق يطيرن ويرجعن، وهو برجه كله. خلنا نراوكم اليوم، وكتبوا لي بالتعليقات اذا تردون اصور لكم اياهن هم، اذا تردون وطاره، اذا تردون هم اصور لكم اياهن يوميا، لان كلهن شوفوا، ما تردون اصور لكم اياهن يوميا ان شاء الله كتبوا لي. واحنا صعدنا دجاجنا كله للسطح على مود هم الشمس وهم، ولا تقولون يعني جاينا صيف وما ادري شنو، ما عليه الدجاج دائما اخليه بالقفص والعصر اطلعه شعلي، ما دام واحد مهتم بدجاجاته ما حد لا يصيبهن مرض ولا اي شيء يصير به، ما دام هو مهتم بيها. حتى تشوفون بعيونكم، شوفون هذني امهات رقيبه هنا وحدها، هذني الكويتيات وحدهن، وياهن ذني الدجاجات ال4 راح اخليهن. وذني ان شاء الله اجيب لهن ديج هراتي، اجيب لهن ديج هراتي واخليهن هنا. هذا المكان سويه، ذني طبات هنا. طبعا تعال ذني خايفات، لان ذني جايت هاي الرصاصيه طاحت لهن دق تقتلهن. وذني فراريجنا مثل ما تشوفوهن كبرن ما شاء الله عليهم، شوفوهن كبرن. هذا اجيب لهم بماي يوميا الدب، شوفوا تعال لا تطيح. وهن ما شاء الله هاي يوميا نطلعهن هنا، هم يشمسن هم ويا الدجاج يفترن، وذب لهن اكل ان شاء الله يوميا ويا الدجاج كله. شوفوا ها، وهنا عندنا بيض نراويكم اياه. واو، هذا البيض كان عندي طبقة كاملة، بس شنو كركت دجاجة، بس ما صورت لكم لان كان عندي شغل مثل ما تعرفون. على ما هذا ينقطع كله، على ما بنيت لهن هذا المكان، هذا واحد وهذا واحد، ها، وعلى ما عدلت الامور كلها وبعدين قلت اصور لكم، فكركت الدجاجة انا ما صورت لكم. دجاجة مرقيبة كركتها، العفو كركتها، هذيك هي هناك قافة، شوفوها ها هناك قافة، حط عليها هاي الطابوقة والقفص، حتى شنو لعندني هاي هاي وهاي يصعدن لها يكتلنها، ما يخلنها نايمة على بيضاتها، فخليتها هناك وحدها، فمن اشوفها تريد تقوم تريد تاكل اطلعها، فما عليها. شوف هذني ما شاء الله عليهن حلوات، يا الله شوفوهن. فاريدكم تكتبوا لي شنو رايكم بالتعليقات. السطح احسن لنا، مو السطح احسن لنا، لا تقولون صيف وما ادري شنو، فالصيف عندنا هنا انا مخليها من كثر الفي، الشمس اذا طلعت من هنا راح تروح، بس هاي الصفحة، هاي الصفحة ما راح تروحها شمس ابد، بس هاي من هنا ولهناك هاي الشمس، هاي لحد لهنا الشمس، حتى ما تطلع منها الشمس تفتر منه، حتى ما جاي تروح لنا. يعني بالصيف هنا بالصيف طابات، وبالعصر تطلعهن هنا ما عليها. ها وذن الكتاكيت شوفوهم ان شاء الله صارن فروجات مثل ما تشوفون قدام عيونكم، صحتهن خير من الله. شوفوهم كلهن، وان شاء الله نشوف خير ذن الدجاجات اللي جبناهم جدد، وان شاء الله اجيب هراتي لذني، اجيب لهن هراتي ونخليهن بهذا القفص وحدهن هن والديس الهراتي مالتهن. ليش خليتهن بهذا القفص؟ حتى هذا السيم من يتعاركن من برا ما يقطمنا. شوفوا، وهذا البرج مال تخون مال الحمامات ذني، فاخذته من عنده وخليته بيه ذني، فان شاء الله ذني جاي بيضا هسه، اثنينهن جاي بيضا، فانا دائما من اطب بذني واطلع الديك ابو رقيبه اطلعهن وياه، لان جاي يصعدهن الديك ابو رقيبه، فالشري يعني هذا ما يقدر يصعدهن لان خشنات وكبار فما يلوحن. هاي حفران هاي، ها والفقاسه هاي هنا وخر، هاي الفقاسه شوفوها هاي مكانها، خليتها فوق عوها، خليت فوق هذا الصندوق والشمس متلوحه هنا، لا تلوحها شمس ولا هاي. قلت لكم الشمس تطلع منا تشرق منا وتغيب منا وتغيب منا، حتى ما تلوح عن الشمس، إذا الشمس تلوح تلوح بس هاي الجهة، هاي حد منا ولا هناك ما تلوح. تشوفون شلون يلعبون؟ وخر عنهن، وخر عنهن، خليهن يلعبن، وخر، وخر عنهن، وخري عنهن، خليه يلعبن. شللتي لهن ورجعي لا تطيحين. انا منا دائما اصعد، وحتى اخوي يصعد الحمامات مالته مني، حتى البشاش ما ادري البشة تريد تلعب وياهم تسبح. وعوهن ما شاء الله عليهم. ان شاء الله من على الشتاء جاي ان شاء الله ذني بيضة، وهاي بلتهن بلوة، روح عنهن. لا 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 لا، شلون انفتح هذا؟ اكو خلنا ارجعه. رجعت لكم حبايب قلبي، طببته بس دغت الاحمر الشمسي اهو شبعته اهو، لاني دائما اخليهن وياه هنا ذني. خلنا اطلعهن هنا، لابدات هنا. طلعن طلعن. تعال من هنا. نسد حتى ما يرجع نطلع. طبعا انا من جبتهن ما خليتهن قبل وياهن، يعني صار لهن هواي، صار لهن تقريبا كم يوم من جبتهن. ما خليتهن قبل وياهن لان مو زين تجيب الدجاجة. وخر عنهن، وخر عنهن، خليه يبحثنهن، وخر خليه يلعبن بالتراب. الناس صغار. ها انت تجيب الدجاج لا تجيبه قبل تخليه وياه، وخر عنهن بلا البلوة، لا تخليه قبل ويتوخري. من تجيب الدجاج جديد عندك وانت عندك دجاج لا تخليه قبل وياه، مو زين، مو زين على الدجاج اللي عندك. لازم تحطهن القفص، تعزلهن، تشوف صحتهن ونشاطهن وبعدين تخليهن. سألني عندي الهراتة جاي بيضا ان شاء الله اجيب لهن ديك هراتي. هاي بلتهن بلوي تلعب وياهن بالتراب، كانت تنقريهن. وخري هناك، يلا وخري هناك. وعود قاقي لاني يعني وجوهن حمر راح يبيضن، قاطعاتهن مبيضات وقاطعات يعني اثنيناتهن. هنا وهاي وهاي هم. هاي بالنسبة لها تريد تكرك، شوفوا حتى الصراخ مالتها تكرك حتى تعنفي شو هاي. وعو هاي مطوقة، هاي حلوة. شوفوها صحة خير من الله. وليش ليش تهلسين بيها؟ قوم. شش شش. يلا هذا المكان الهن مو الكان. يلا حتى ذاك مكان كان. وخرا من هنا، وخرا وخرا. تعال انت انا وياهم. يلا وما شاء الله. فاريدكم تعطوني رايكم بهذين الدجاجات اثنينهم، شنو رايكم بيهم؟ وبهاي الدجاجة وبهاي الدجاجة. هاي شوفوها، هاي المطوقة. رجعت لكم حبايب قلبي. طلعتها هاي اللي هنا، شوفوها انا اراكم اياها وين راحت. هياها تريد تبيض هي، بس هاي بلا بلوى طاحت الهديك اللي الكويتية. هاي تريد تبيض بعوها، لان هذين ثلاثة، هاي وحدة وهاي وحدة وذنيك اثنين. بعوها تريد تبيض هي هاي، بس على وجه كرك يعني، مو كركة هي، على وجه كرك يعني يجوز بس هاي البيضة وتقوف. شوف شوف راحت قبل على وجه كرك يعني. وذني ما ادري، يقولوا لي مو هراتيات، طبعا هن مو انا جبتهن، مالت ابوي يعني خشنات هن، بس يقولوا لي مو هراتيات، عرب هي وهاي، هي وهاي، اذا اثنين هن عرب بس يكونون عاليات، فمو هراتيات بس خشنات يعني. دجاجة خشونتها بعض خشونة بيها، بعض خشونة بيها. ما ادري هاي عرب حتى هي وهاي، وجاي بيضا هم يعني. يقولون مو هراتيات، فابوي من جاهن عباله هراتيات، ابوي ما ادري. شوف انا جاي يبحث انا هنا، وذني الكتاكيت يتكومون هنا، وذني هم هنا. لا توقعين الكتاكيت جوا، وخري. يلا يتعود انا وياهم يومين ثلاثة يرهم انا. شوفوا ما شاء الله، شوفوهم. تراب من جابنا ما ادري. اصلا لا صعدت لهم تراب لا هواي. هيجي صعدت. شوف هاي راحت. هي على وجه كيرك جاي يطق يسموها. سمعوا صوتها على وجه كيرك. بس شوف شو راح اسوي. تعال تعال شوفوها. يعني هاي الايام الاخيرة وتقف، يعني تشم جوز هاي البيضة الاخيرة وتقف. دعوها قبل راح تقفت، يعني على وجه كيرك. رجعت لكم حبايب قلبي. شوفوا رجعتها هاي لمكانها قبل قفت. هاي تريد تكرك ما تريد تقوم، تريد تكرك ما تريد تقوم. وعندي هاي راح تبيض الكويتية. شوفوها طبت راح تبيض. خليني اراكم. هاي تريد تبيض. باعوا هاي الكاركة، هاي كركتها. نعم ما شاء الله كركتها، بس ما صورت. هاي ام رقيقة. باعوها باعوها. هاي ام رقيقة كركتها. وانا حاط هذا البيض بلكت وحدة تكرك اريدها. هذا البيض كله بلاستيك، فاريد وحدة تكرك حتى اكركها بعد. من الكويتيات ما راح يكركن، ما ادري بيها، بس ان شاء الله هاي تكرك تكبس. هاي تكبس ان شاء الله، تكبس وكركها تكركها. نشوف هذا وين يطب بعد ما يعرف من يطب، يعرف بس يطب بس ما يعرف يطلع. بروح لهناك، روح روح. طبعا هاي فروجة، شوفوها ايش حالاتها. فروجة على امهاتها زين الكويتيات. طلعت فروجة على امهاتها. هذول شحتوا الكتاكيت قعدوا مكانهم. صار لها ساعات ثم طلت تتعارك وياها السوداء. اريدكم تكتبوا لي تعليقات لاني هراتيات لو لا. انا ما اقول هراتيات، اقول دجاجات خشنات. شوفوهن دجاجات خشنات حلوات. وهذا البيض اللي انا جمعته من الكويتيات والامهات رقيبه جاي بيضا. اللي جاي بيضا كانت هذيك الكاركه وهاي هسه ذيك كركت قامت بيض، بس هاي البيضه. وذني ثلاثة ماكو، ثلاثة ما يبيضن بعد قاطعات. وهذني كانت هاي وهاي تبيض، هسه قامت تبيض بس ذيك. هاي قطعة بيض، هاي قطعة بيض قامت بيض بس هاي. ان شاء الله يبيضن عندنا ذنيك. وهاي ان شاء الله تبيض. الكتاكيت الحلوات ما شاء الله عليهم. وذني عندنا هم جاي بيضا، يعني فرخنها خشنات. اللهم صل على محمد وآل محمد. جاي الشمسن هنا، جاي الشمسن. لأن تعاركن بيناتهم. انا طاحت الهدف. ان شاء الله طلعت الكتاكيت هنا الشمسين. وهاي عندنا ان شاء الله راح تنكرك على البيض الباقي عندنا. الدجاجة حلوة هاي، انا عجبتني حيل هي ودني لأن عرب مو حتركية مو كويتيات هن، وهاي يعني أربعة عرب، وذني هم عرب هم مو هراتيات. فبعد يبقون شو تقولون؟ نبيع عندنا اثنين. شنو وقع كتكوت جوا؟ هذا ما وقع ولا كتكوت. ها اريدكم تكتبوا لي بالتعليقات شنو رايكم نبيعهن هذن؟ اشتري ذيك دجاجة هراتيات مكانها؟ شنو رايكم؟ نبيع ذني الاثنين الحين؟ لو نخليهن ويا الديك هذا ويا ابو رقيبه. اكتبوا لي بالتعليقات نشتري دجاجات هراتيات؟ انت عازلات ارواحين جاي الشمس انواعهم انك اياهم. هاي الشمسة من الكتاكيت الحلوات. هذا ظن ديك كبير، ظن ديك. والله معودة خلصينا طب بيض وخلصينا دقاقين الماء. باعوا شباب راح اكد لكم بيها. هذا هاي هذيك الاول وحده، هاي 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 وهاي وهاي، اثنين عندنا دجاجات مبينات فقيرات. شوف هذا اللي يرفع روحه، هذا ديك، وهذا كبير خو ديك مبين اصلا. شو بيكم تصيحون؟ هاي فرجة حلاتها، راح تطلع فرية على امهاتها هذين. وهذا ديك هذا كبير. انا معلمهن على يدي يجن ياكلن، معلمهن بداية، معلمهن بداية. باع باع شنو معلمهن على يدي يجن ياكلن بيدي. شكو هاي فروجة، هاي فروجة حلوة، شكوها هي مبينة فروجة، هاي هي وهاي هي وهاي فروجات. باعوها شو الفروجة حلوة. هي وهاي فروجة، شوفوها هاي وهاي فروجات، لأن اثنينهن فروجات خوات، ولا كلنا خوات شنو بيتنا. وهذا الأسود ما أدري فروجة لو ديك، بس هذا أعتقد مبين ديك، هذا من الكويتيات. ولأن اثنينهن هاي وذيك، هاي وهاي دجاجات اثنين. هذا ديك شوفوا، وبعد ايش عندنا؟ هذا ديك، وهذا كبير ديك، وهذا يجينا 20 دينار. نعم. شوفوا ما شاء الله. شوف هذا اني وين راح، اني هنا. يلا قوم، خلصت شو ما يصير، روح انا هناك. عايز لا تروح. هاي ذيلها مكسور، انا من تعاركت هي وذيك الصف، بس شاردات من عندها ذيك الرصاصية. وردكم تكتبوا لي رايكم بالتعليقات، شنو رايكم هنا بالسطح؟ هنا احسن لنا على مود براحتنا نصور وبراحتنا. شنو براجتنا صارت كبيرة، وان شاء الله هاي خلي الهراتيات اللي جبتهن هنا، خلي ديك ودي هراتيات اصليات، يعني مو طقع طاية مثل ما نقول نجيبهن. جيب دجاجات هراتيات حلوات، شوفن مناسبات اشتريهن. يطلع لنا هنا هراتي، فراخ هراتي. طبعا انا هذا الكرسي شوفوه هنا. شوفوا، اسألكم تكتبوا لي بالتعليقات شنو رايكم بذن الدجاجات، هاي الدجاجة الرصاصي وذني، وهاي الدجاجة، هاي الدجاجة تكتبوا لي رايكم فيها، شوفوها. وهايتكم تكتبوا لي رايكم بالسطح. فراريج ذني طلعنا هنا الشمسة. وهيتكم تكتبوا لي شنو رايكم بالسطح. ها؟ هيتكم تكتبوا لي رايكم. راح تبيض بالقاع، باع باع، راح تبيض بالقاع. سمو ذاك صندوق فوق، وهاي طاحت لها بيض. تعال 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 تعال، باضت هيا، باضتها بالقاع، ما لحقت تصعد لفوق، خطية. هيا باضتها بالقاع، هاي قدامكم على المباشر. والله حلوة، شوفوها بعدها حارة همين. والله حلوة هيك الدجاجة تبيض. هاي الكاركة ما شاء الله. يلا حبايب قلبي، كتبوا لي رايكم بالتعليقات. ولهنا ينتهي الفيديو مالتنا مال اليوم. شكرا على المشاهدة، لا تنسونا باللايك والاشتراك، وصلونا للألف مشترك، وادري لكم ما تقصرون. وهاي دائما اقول لكم بيها دائما اقول لكم بيها بكل فيديو، وصلونا للألف مشترك وحطوا لنا لايكات، زيدونا بلايكات. مشاهدة الفيديو للخير، لأن ما جاي أشوف مشاهدات هواي، من أشوف مشاهدات هواي ولايكات راح أسوي لي واهس أصور لكم بعد. مثل ما تعرفون صار مكاننا كبير هنا وحلال، إن شاء الله راح أجيب لكم هراتيات، بس أشوف وصل 1000 مشترك أجيب هراتيات، بس أوصل 1000 مشترك أجيب هراتيات، ما أوصلها 1000 مشترك ما أجيب هراتيات. أنا أبقى على ذني اللي قدامكم، وانتو قدها أدري بيكم. فلا تنسونا باللايك والاشتراك، ورمضان كريم علينا وعليكم إن شاء الله. المرة الثانية أقول لكم بيها في مع الله.